الرواية باب التيمم في الوضوء والغسل. وبه قال حدثنا الغسل. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا اسماعيل قال حدثنا خالد عن حفصة بنت سيرين عن ام عطية قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم لهن في غسل ابنته ابدأن بميامن. هذه رواية عن ام عطية قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم لهن في غسل ابنته. هذه ابنة، وهذه النساء يغسلن بعد موتها، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لهن ابدأن بميامنها ومواضع الوضوء منها، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يحب التيمم في كل شيء، حتى في الأكل، حتى في الترجل والتنعل كما في حديث الآخر. والثاني عن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمم، يعني يفرح بالتيمم بتنعله وترجله وطهوره وفي شأنه كله، يعني في كل أمر كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب التيمم. مثلا أنت تأخذ القميص فعليك بالتيمم، تأخذ الجرابين جوربين فاليمين، فالإبداء تبدأ باليمين. نعم، فهذه كلها